هذا موكب رئيس البرلمان، هيك يتجاوزون. عليك انت والخلفك. موكب رئيس البرلمان هيك يسوي. لا تغلط، لا تغلط، لا تغلط. هسه تتجاوز. والله ما افتح، لا. يعني هي شغله عناد، اشوف موكب مال رئيس مجلس نواب. يا خير. ماشي، السلام عليكم. موقف رئيس مجلس نواب بالشارع، بالجامع اعتدى علينا موقف. اعتدوا علينا، اعتدوا علينا. موكب رئيس البرلمان اللي خبص الشارع. رئيس مجلس نواب، اوقف. اي اخي. اول شيء لا تتجاوز، اول شيء لا تتجاوز. والله وياك عائله، بختك بالعائله، وحق الله علي بختك بالعائله، اتركك بالنص. ليش صورت اخوي؟ ليش صورت؟ ليش صورتوا؟ ليش صورتوا؟ ليش صورتوا؟ انتوا شفتوا ايش سويتوا؟ انتوا شفتوا ايش سويتوا؟ ليش تتجاوز؟ يقول لك اوقف، شوف موكب. بخير وتدلل. عوف عوف عوف. ما اعطيك التليفون، ما اعطيك التليفون، ما اعطيك.